عايزة تعرفي طريقة الستريبس الفراخ الخطيرة دي اللي هتبقى جوسي من جوه ومن بره مقرمشة ولذيذة مع شوية بطاطس محمرة كده. تعالي اقولك تعملي كده ازاي بأسهل طريقة ممكنة. بس الأول ما تنسيش تتابعينا على قناتنا قناة تيسير أبو دهب وتفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك كل جديد وتكتبي رأيك في الكومنتات. ويلا بينا نبتدي. أول حاجة هبتدي أجهز عشان أعمل التتبيلة. معايا معلقتين كبار من الكاتشب ومعلقتين كبار من الشطة الحار، هتلاقيها بتتباع سايلة كده، ومعلقتين صغيرين من الملح أو حسب رغبتك وحسب ما بتحبي تضيفي الملح. ومعايا معلقة صغيرة من الثوم البودرة برضو هتلاقيها عند العطار، ومعلقة صغيرة من البابريكا. طبعا احنا اتفقنا ان كل التوابل لازم تبقى ناعمة. وهنضيف نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وهي معلقة صغيرة اللي بعاير بيها كل التوابل. بعد كده هبتدي أضيف نص معلقة صغيرة من مرقة الدجاج البودر، ومعلقة صغيرة من الصويا صوص، ونص معلقة صغيرة من الجنزبيل البودر أو الفريش. وهبتدي أقلب المكونات كويس جدا، وعشان تتقلب معايا هضيف يعني ربع كوباية مية أو أقل كمان، يعني حاجة صغيرة جدا بحيث ان انا اقدر اقلب التتبيلة كويس جدا وتتوزع معايا. بعد كده هبتدي اجهز نص كيلو من صدور الفراخ واقطعها شرايح طويلة بالشكل ده. وبعد كده هبتدي اجيب الفراخ اضيفها على التتبيلة اللي انا عملتها، وبعد كده هبتدي اقلبها كويس جدا عشان تمتزج، وطبعا لان التتبيلة هي الاساس في الموضوع فهبتدي اقلبها كويس جدا. وبعد كده هبتدي اسيبها 5 ساعات على الاقل، ويفضل ليلة كاملة. بعد كده هبتدي اجهز عشان اعمل خليط التغليف، وهبتدي اجيب كوبايتين من الدقيق اضيف عليهم معلقتين صغيرين من الملح او حسب رغبتك، ومعلقة صغيرة من الجنزبيل، ومعلقة صغيرة من الثوم البودرة، ومعلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقة صغيرة من الفلفل الاسود. وبعد كده هبتدي اقلبهم كويس جدا بالشكل اللي انت شايفاه ده عشان الدقيق يتوزع مع التوابل كويس جدا. خلاص قلبت. بعد كده هبتدي اغلف الفراخ في الدقيق بالشكل ده كويس جدا وتضغطي عليه كده. بعد كده هنضيفه في مية باردة جدا او متلجة او تلج بمعنى الاصح. بعد كده هنشيله من التلج، نرجع نغلفه بالدقيق تاني بالشكل ده. وعلى طول هبتدي اضيفه في الزيت في درجة حرارة متوسطة، وابتدي لما لونه يتغير معايا ابتدي اقلبه بالشكل ده. طبعا انت هتلاحظي الفرق، هتلاحظي ان لونه بقى جولد كده او ذهبي. هبتدي اقلبه وبعد كده هبتدي اشيله من الزيت. خلاص انا خلصت كل الكمية اللي عندي، هبتدي اشيلها من الزيت بالشكل ده واضيفها على مناديل مطبخ عشان تمتص الزيت. بعد كده هبتدي اعمل صوص الريزو. هبتدي اجهز 3 معالق كبار من صوص الباربيكيو و3 معالق كبار من الكاتشب بالشكل ده زي ما انتي شايفة كده. وبعد كده هبتدي اضيف معلقة كبيرة من صوص الصويا، ومعلقتين كبار من العسل الابيض، وربع معلقة صغيرة من الملح، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وربع معلقة صغيرة من الثوم البودرة، وربع معلقة من البصل البودرة. وابتدي امزج المكونات كويس جدا ببعضها. ابتدي اقلب تقليب كويس جدا عشان المكونات كلها تتوزع مع بعضها، لان دي برضو من اهم الحاجات. وابتدي اقدمها مع الفراخ بالشكل ده. وهكون طبعا محمرة بطاطس جنبها بالشكل ده، او عايزة تشتريها جاهزة وتبقى على التحمير على طول مفيش مشكلة. واتمنى تكون حلقة النهاردة عجبتكم، وما تنسوش تتابعوني على قناتي قناة تيسير أو دهب وتفعلوا جرس الاشتراك عشان يوصلكوا كل جديد.